السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين وصحيحين يا ربي. نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على خير الانام سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم البنات، كي راهم معز عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. مواصلين في التنظيفات اللي بعد رمضان. انا كما قلت لكم باللي راني كل يوم نقضي حاجة، كي نشوف الوقت راه مساعدني يعني نمشي نجبد هذيك الحاجة. كيما اليوم درت نهار درت لهاد الريدويات وقلت نحك ال salle de bain وال douche وال toilette هكا، يعني باش ما نكثرش على روحي. يعني كل يوم راني دايرة programme malgré عندي الدار صغيرة، بصح الله غالب، يعني راكو عارفين بلا ما نعاود نولي نقول لكم. كل يوم ندير حاجة هكا باش ما نخليش داري مسخه، وثاني نفضى لوليداتي. لهنا البنات كنت جبت هذاك ال rideau، داك ال rideau تاقه قدام ال cuisinière، هاي واحد الجهة كانت ميدمه، مالا درت المطابخ ودرت ال cristaux. اول مرة نشري cristaux، لقيته ريحته دايرة كيما تاع الكافور، مش عارفه est-ce que غير هو الكافور وبدلوا له الاسم نتاعه ولا مانيش عارفه. المهم نتوما قولوا لي في التعليقات est-ce que غير هو الكافور ولا لا، parce que ريحته ريحه الكافور. المهم درت شوية هكا من هذاك الماء الحامي. انا بغيت يعني شريته باش نديره ل l'humidité، للقش اللي فيه l'humidité، mais والو. شوفوا درت قالوا لي ديري الليم وديري الملح، حكي بالملح، ومن بعد حكي بالصابون، درت ما كانش. قالوا لي حكي بالصابون تاع سيدو الكروفيت، حكيت به ما طارليش. درت قالوا لي ديري ال cristaux، يعني انا عندي جلابه ما بغيتش نغامر بالجلابه، درت غير واحد المخدره فيها l'humidité، يعني ما طاروش. درت هذاك l'oxygéné شريته 10 mille من عند ال pharmacie، ما طارليش. ودرت même l'alcool وتاني ما طارش. بقات تجربه واحده، قالوا لي ديري الخل مع البيكربونات. هني عاد ما درتهمش، ما عنديش البيكربونات، انا عاد ما درتش. انا ايوا بان لي ولا ديها ال dégraissage. ال dégraissage راني عاد هاد الزوج مانيش، قلت نجرب قبل البيكربونات مع الخل ونشوف اذا ما يعني ما راحتليش هذيك l'humidité، انا نديها ل dégraissage ونشوف. الجلابه ما لبستش فيها كامل بزاف، وفي الباج تبان فيها من لين لين، وماشي غير جهة، يعني راه فيها شحال من جهة، وكنت دايرتها غير مور الباب، يعني في ال porte-manteau غير مور الباب، وتوسخ ودارت لي هذوك les taches. والله ما عرفت كيفاش، ما شفتهاش. بالك لو كان داروا تمتم بالك كانوا يتنحاولي، بصح كي ما شفتهاش تمتم ما تنحاوليش. راني كما قلت لكم درت حطيتها في الفيسبوك، حاجة اللي قالوا لي عليها درتها، بقات غير هاد l'astuce نديرها ونشوف. لهنايا الدوش درت له شغل تنظيف عميق عميق عميق. راكو شايفين الدوش مع la vapeur مع كاع يدير l'humidité في الفواصل تاع ال faïence. انا حكيت كامل هادوك الفواصل مليح مليح، يعني صورت لكم مقتطفات برك. انايا درت كل جهة، يعني حكيت من الفوق بالحبه تاع ال faïence، نمشي ونجي نمشي ونجي، هادوك الفواصل كامل نقيتهم. حكيت حتى لتحت، حكيت هاد التيويات تاني تاع الماء، حكيت من موراهم، يعني شوية ما قدرتش نوصل لهم، خصني شيته، خاصني حتى نخرج ونشري هادوك الشيتات طوال هكا باش نقدر نحك ما بيناتهم. لهنايا تاني في ال salle de bain تاني حكيت هادوك التيويات. هاي اليوم البنات بغيت نحكي لكم على الوخدات اللي راهم يديروهم الاخوات كي شافوا الذهب طاح. شوفوا راهم يطيحوا على ماشي تاع على ريسانهم، يتوخدوا direct. هما سمعوا الذهب طاح ايام مالا غير راه منقص يروحوا يشريو هذاك، باين هذاك الانسان يكون عنده الغاشي، تبغي غير تشري وتسقدي حتى تروحي للدار وتتكاكاي وتبداي تقولي باللي وشحال فيها هذه مغرام وشحال حسبها لي، وديك تلقاي روحك موخده، تلقاي يعني حاسب لك بالسعر القديم. بالسعر القديم. Même يعني ما تعرفيش هذيك الحاجة est-ce que massif ولا تاع البلاد. لا تخلصي يكتب لك ال bon وتجي خارجه. كاين اللي ما تلقاش هذاك ال bon فيه même pas يعني ال cachet تاعه. المهم راهم يتوخضوا بزاف. انتي درك راكي تشري حاجة للتوقيفه ولا راكي تشري حاجة باش تتزيني ولا ما يغركش السعر انقص، ايا ça y est تروحي تجري تشري، ايام بعد كي الاخر تصيبي روحك خاسرة. تي راكي دروك تما même كاين الغاشي، هذاك الانسان اللي راه يبيع راه معاك، راه واقف معاك، انت راكي تهضري معاه سقسي. كنت هضرت لكم فيديو مفصل في المرة اللي فاتت، حكيت لكم فيه كيفاش يعني تقدروا ولا كيفاش تكونوا قافزات وشاطرات كي تروحي تشري الذهب. يعني ما تكلخيش على راسك ولا طيحي على راسك. من بعد كي تروحي للدار عادة تجيك هذيك الندامة وتقولي كون حسابني كنت نشوف تما ومانيش عارف. هي كي درك كي تخرجي من تما من عند السياغ ça y est، يعني ما تقدريش تولي له وتقولي له الاخر، على خاطرش هو يكون كان عنده الغاشي، بالك même pas ما شافش حتى وجهك ولا عرف وشا كاين، يعني وشا باع وشا ما باعش. هو عرف بلي يعني باع هذيك الحاجة، بصح ما عارفش وشحال باعها، واش دار الاخر. كي يكون الغاشي لازم تعرفي كيفاش تتصرفي. هذه هي. مالا الحاجات اللي ديريهم، ما تاني ما تطيحيش على راسك mais راهم يقولوا الذهب طاح، لانه اللي راه خادم، هو اللي راه شاري السبيكه وخادم، هو ما راهش منقص من الذهب. بصح اللي راهم يشريو يعني يجيبوا من البلدان الاخرين راهم منقصين في سعر الذهب. يعني السعر هذاك هما اللي راهم شاريين، ما تقوليش زعما باللي على خاطر شوفوا كاين اللي يشري السبيكه تاع الذهب، هو يخدم الذهب سياغ، كاين هو اللي يخدم الذهب، يشري سبيكه تاع البلاد ويشري سبيكه تاع l'Italie ويخدم هو الذهب. بصح كاين اللي يجيب اللي يستورد، يعني يجيب من السعودية، يجيب من فرنسا، يجيب من سوريا، يعني يجيب من البلدان. والذهب تاع فرنسا قليل اللي يكون صح. مرة كنت أنا عند السياغ، واحد l'immigrée جايبت له سلسلة، جابت له سلسلة، هي شوفوا تبان ذهب، هذيك السلسلة تبان ذهب، بصح كي سياها دار لها ال test هذاك، بسم الله استغفر الله، قلت لكم باللي كاع نتو تكحوا. كي سياها لقاها ماشي ذهب، يعني 100%، لقى جهة تاع السلسلة ذهب وجهه تاع السلسلة ماشي ذهب، يعني مخلطه ولا مش عارفه كيفاش خادمينها، فضة وبان لي مشلينها ولا. قال لها لا، قال لها هذه ماشي كامل ذهب، قال لها راها مخلطه، قال لها جهة منا ذهب وجهه منا ماشي ذهب. تما attention اختي، ماشي تروحي تشري. ودرك الحاجة اللي يعني تخوفك هي الانسان بالك اللي تشري عليه نهار اللي تجي تبيعي له، كي يعرف بلي هذيك سلعته وكي تيستي ويلقى هذا المشكل ولا واش الحاجة اللي خسرها عليك، ماش غادي يقول لك باللي هذه راها، يعني ما تحسيش هذاك الانسان ما يخافش ربي ولا ما يقولكش باللي هذه وشا فيها، يقول لك ما عنديش دراهم باش نشري. شكون بزاف السياغين كي تدوري يعني بالحاجة تبغي تبيعيها وتدوري يعطي لك رقم خيالي، رقم خيالي. وهذه صرات لنا، كنا ماشيين نبيعوا واحد المسيسه، الام تاعي عطاها واحد الرقم يعني خيالي، عطى لها واحد الرقم مليح. ايام زدنا مشينا عند واحد اخر عطاها شوية قل، وباقي لا بالك قل ب200 ولا 300 هكاك ولا. ايا بغات تولي عنده، كي ولات عنده قال لها ما عنديش دراهم. شتو كيفاش قال لها ما عنديش دراهم باش نشري. من الاول ما تمدش هذاك السعر. جات تشوف عندك هذه الانسانة، جات تشوف عندك ذهب شحال، وقول لها شحال توزن وعطيها السعر نيشان، لاش تغلي عليها؟ هي مسكينه دروك تمشي كيما الام تاعي دروك بغات تبيع هذيك المسيسه، اما لا، قال لها بلي السعر خيالي. هي ولات عنده، ما يعني ما شراهاش عليها، ما شراهاش برك شغل يخسر السوق. وهذاك الصياغ اللي بعنا له قال لها باللي كاين اللي يبغوا يخسروا السوق، قال لها كاين بزاف اللي يعني دوك هو كيقول لها باللي ما عنديش دراهم، هي تقول لك باللي ما نبيعش دروك، صاي كي هذاك ما عطانيش فيها السعر وهي تجيب باين راه باغي يدي معايا وهذاك مد لي السعر، مالا دروك ما نبيعش، نبيع حتى من بعده. وتعشي خاسرة. بالك هذيك الفترة اللي كانت باغي تبيع فيها الذهب كان مليح ومن بعد يولي يطيح ولا يعني نحكي على الفترات اللي هذه شحال عليها. قلت لكم بلي attention attention، على بالي بلي كاين مساكن اللي شحال هما يلايموا، شحال هي تمشي تشري تتوخد. وثاني اللي تحل bon ouvert، bon ouvert كي تحلي bon عرفي عند من تحلي، ماشي نهار اللي تبغي تمشي تشري يبدا يفرض عليك، يبدا يفرض عليك ويقول لك باللي الذهب ها شحال راه وديك وديك وديك. لا، وكاين اللي ما يخافش ربي، لو كان بالك تقولي له اعطيني دراهمي، على خاطرش ال bon ouvert تي دوك ما راكي مخيرة ما والو، يعني ما راكيش دايرة الربا، راكي دسيتي عنده دراهم. هذا ما كان. كاين بزاف اللي كيروحوا عند الصياغ تقول له خويا احتاجيت دراهم وراني مزيره، زعما عطيني دراهم، يعطيها دراهمها عادي، تكون ما عندهمش، ما عندها حتى يعني ما عندهاش زعما دروك هي رفدت عليه ولا حاجة، لا هي راها تدس عنده دروك دراهم، احتاجت دراهم باينة مسكينه رايحة تروح تجيبهم. هذه هي. وثاني ننصح ثاني اللي تشري ذهب، يعني مشي درك تشريه وشهر شهرين تبغي تبيعي، لانه لهنايا رايحة تخسري. وهذه هي يعني نصائحي، يعني اللي تبغي تزيد تسمع أكثر على يعني النصائح اللي مديتهم ولا اللي قلت لكم عليهم على الذهب، تتفرج الفيديو السابق. المهم لهنايا كانت عندي شوية نتاع الحوت، كنت رايحة نديرها دولمه بالبطاطا، يعني اشتاقينا الحوت. راكم شايفين في رمضان في الحق كلينا الحوت، بصح ماشي سردين ولا، كلينا والله ما نعرف اسمواتهم يا البنات، ضحكوا عليا. شوفوا كلينا الخورير، بصح هذاك النهار تاع الخورير ما نكذبش عليكم ما استبنيتهش كاع، ما كليتهش كامل في خاطر parce que الخورير جا فيه الشوك بزاف. اما لا، نقيت راسي، كليت حبات انايا كرهت من الشوك، parce que تبقاي تنقي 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 تنقي، ماشي كيما تكوني مرتاحة وراكي تنقي وتاكلي في خاطرك. هذه هي، معليش. وكاين هذاك مش عارفه كيفاش يسميوهم يا البنات، المهم هذاك اللي يجي كيما اللحم ما يجيش فيه الشوك ويجي رخيص، والله ماني ما عقلت كيفاش يسميوه. شوفوا الاسم تاعه على طرف لساني. المهم هذاك اللي يجي فيه شوية تاع الزريعه، ما يعني الزريعه تاع الحوت، العدس هذاك تاع الحوت. المهم لهنا يا البنات درت les épices، الكركم، سكين جبير، درت تتبيله تاع الحوت، درت الكمون، درت شوية فلفله حمراء والثوم، الكركم وسكين الجبير وتتبيله تاع الحوت مع والكمون، ودوك ندير الملح، الثوم، ودرت الروز. انا الروز نديره كيما هكا خضر، دوك علاش رايحة نديره يعني طيب في المرقه نتاع يعني البطاطا. درت شوية ثاني حبات نتاع البطاطا وهذه هي. وتقدروا ديروا حتى المعدنوس، انا ما كاش عندي المعدنوس، المعدنوس يعني يطلق فيه بنه شابه. هذه هي. قولوا لي نتوما هاد الايامات واش راكم طيبوا، واش راكم يعني عطونا يعني افكار هكا الانسان شوية يبدل. رانا غير شوفوا راني غير الكيكوطه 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 هي كي الاخر ندير هذيك المقله تاع البطاطا وصاي. ما درت لا خبزه محشيه ولا حتى حاجة، يعني راني مقرفة على الفارينه من هذه شحال. صاي وليداتكم راهم قريب يدخلوا يقراو. هذا الفصل قالوا ما فيهش بزاف، يا ربي فيه شهر و10 ايام، ما فيهش بزاف. على بالي باللي رايحين تكونوا مشغولين مع وليداتكم، ربي ينجحهم ان شاء الله ويعطي الصحة لكل ام راها واقفة مع وليداتها، يعني كما قال الاخر يد بيد. هادوك يعطيهم الصحة، على خاطرش هادوك وليداتكم غدوه من غدوه يوليو يقول لكم بلي انتم ما كنتوش واقفين معانا، الناس كانت تقرا les cours وانتم ما كنتوش تخلصوا لنا les cours. لانه دروك كامل كامل راهم يقراو les cours، واللي ما يعني ما تزيفتش ولادها تقريهم les cours، تقريهم هي، هي قاريه، تقريهم هي. المهم البنات، دمتم في رعاية الله وحفظه.